بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع geteasy.net. في هذا التوتوريال غادي نشوفوا اشنو هما المكونات نتاع ان بروجي اندرويد. دونك مناش كيتكون ليا؟ اول شيء كيتكون ليا من لو فيشي سورس. لو فيشي سورس هو لو فيشي اللي كان ندير فيه لونسومبل تاع لي كلاس جافا ديالي. من بعد كيجي عندي ليب. لو ليب هو اي ليبراري بغيت ناجوتيها في البروجي ديالي، غادي نستعمل هذيك الدوسي لي. باغ اكزومبل غنجي باغ اكزومبل بغيت نقاد ان سيرفور، ان ويب سيرفيس بجافا بجي 2 عفوا جافا وبغيت نستعمل هاد لو سيرفيس ويب في لابليكاسيون اندرويد. في هاد الحاله كيخصني نستعين بواحد لو ويب سيرفيس بواحد عفوا بواحد لا ليبريري بوان جار اللي كان خصني نديرها في وسط هاد لو دوسي لي. كيجي عندي غوسورس، كنلاحظ ان غوسورس عندي لو فيشي دراويبل. ومن لاندرويد 2.2 بدات هاد التقسيمات نتاع دراويبل اتش تي بي ال دي بي ام دي بي. من قبل في لاندرويد 1.5 ما كانتش هاد التقسيمات. علاش تيليقوا هاد التقسيمات وعلاش تزادوا؟ اول شيء انا بغيت ندير الديبلوامون تاع لابليكاسيون ديالي اندرويد في واحد لو تليفون في 3 ولا 4 تليفون لي سايز ديالهم مختلفين. يعني عندي هاي ديفينيشن وعندي لو ديفينيشن وعندي ميديوم ديفينيشن. يعني باغ اكزومبل عندي تليفون كبير صغير موين. انا بغيت واحد ليكون تكون موين تبان في تليفون موين، بغيتها تكون كبيره تبان في تليفون كبير، الا كانت صغيره تبان في تليفون صغير. دونك هنا هاد الدراويبل كنلاحظ انه كنعطيه نفس ليكون. ها اي سي لانشر، ايكون لانشر وايكون لانشر. دونك هاد ليكون هادو مختلف سولمون السايز ديالهم، اما هما نفس ليكون وعندهم نفس السميه. علاش كنخليو بنفس السميه وبنفس ليكون وكذا؟ غادي نوصلوا لها فاش نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لي زانترفاس غرافيك. تيبقى عندي لايوت. لايوت هو اللي كنشوف قدامي دابا اكتيفيتي مين بوين اكس ام ال. الا جيت لهنا كنلاحظ بانه عندي باش ناجوتي دي بوتون دي لايوت اتسيتيرا. دونك هادو كاملين كيتاجوتو فين؟ في لو فولدر لايوت. يعني اون فوا كتكون عندي في لايوت كيمكن ليا نستعمل الانترفاس جرافيك في لابليكاسيون اندرويد، وغادي نشوفوا هادشي في لي توتوريال الماجيين. تيبقى عندي منيو. دونك باش ندير دي زايتم تاع المنيو، يعني كيفاش نكليكي على منيو غادي يطلع ليا مثلا نزيد واحد لو بوطون حدا المنيو اللي عندي اتسيتيرا. نقدر مثلا فايس كليكي على لو بوطون منيو فسميتو في لابليكاسيون في لو تيليفون ديالو غادي تيكزيكوتا واحد الايتم. تتبقى عندي فاليو عندي فيها سترينغز وعندي فيها ستايل. بالنسبه للسترينغ هما كاع دوك لي فاريابل جلوبال ولا عفوا دي تكست بغيت نافيشهم في لابليكاسيون اندرويد ديالي. باغ اكزومبل الا جيت للسترينغ غنلاحظ عندي جيت ايزي اندرويد اللي هو لو نون تاع لابليكاسيون. عندي هيلو وورد مكتوبه فيها هيلو وورد. ممكن انا نبدل هاد السميه. علاش؟ لانه غادي نمشي باغ اكزومبل لايوت، نرجع لايوت وغادي نجي لوسط هنا هيلو وورد. غنجي اكتيفيتي مين غنلاحظ هيا عندي اغوبا سترينغ هيلو وورد. الا بدلت انايا لا فالور ديال سترينغ، لا فالور اللي كاينه في سترينغ بدلتها بهيلو جيت ايزي، غنلاحظوا شنو غيطرا فاش غادي نيكزيكوتي فاش غادي نيكزيكوتي في البروجي في ليميلاتور. من بعد كيجي عندي ستايل، وهنا كندير ها هي لاحظ معايا اب تيم ستايل تيم، يعني ستايل عفوا تيم. دونك كيفاش غادي اشنو هو الدور تاع هاد ستايل؟ هو فاش غادي نقد واحد لو ستيل غنابليكي على لابليكاسيون ديالي اندرويد. ما غاديش نبقى اشاك فوا انا كنبين اجوتي مثلا لايوت كنبدا نقول له لا جي هنا الوسط جي هنا لتحت جي هنا. كنقد واحد لو ستيل وكان ابليكيه على لابليكاسيون اندرويد، وغادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هذا الستيل بوين اكس ام ال. تيبقى عندي اندرويد مانيفيست. واندرويد مانيفيست هو اللي كيكونوا فيه لي بيرميسيون، كيكونوا فيه مثلا اشنا هي المين اللي بيت اكزيكوتي بها البروجي. يعني كاين بزاف نتاع لوتيزاسيون، وكان غادي نستعملوا هذا الفيشي مانيفيست بزاف بالنسبه لي بيرميسيون. فاش غادي بين اجوتي واحد البيرميسيون وغادي نشوفوا اشنا هما لي بيرميسيون. من بعد كيجي عندي بروجيكت بوين بروبريتي. هاد لو بروجيكت بوين بروبريتي هو اللي كيحدد اشنا هو لا بي اي اللي مستعمل. لاحظ معايا هنا مستعمل اندرويد 8.
الا جيت بدلت هاد اندرويد 8 ودرت اندرويد 17 ودرت اونغيستري، غنلاحظ بان البروجي كامل غيتبدل هنا، ما غتبقاش اندرويد 2.2 ولكن غادي تولي على حساب اشنا هي لابي 17. جو بونس هي 4.3 جو بونس 4.3 هي اندرويد ابي 17. الا كذلك الا درت جوجل انك اندرويد 8 غادي تبدل ليا لجوجل. الا بغيت نستعمل جوجل ماب في البروجي، وفاش غادي نستعملو جوجل ماب غيبان لينا الفرق ما بين هاد بروجي بروبريتي اللي عندنا هنا وبروجي في ابليكاسيون فيها جوجل ماب. دونك حتى لهنا كنكونوا شفنا لونسومبل ديال لي فيشي اللي تيكونوا لينا واحد لو بروجي اندرويد. في الفيديو الجاي غادي نشوفوا ليكزيكسيون تاع لابليكاسيون، وغادي نشوفوا لونسومبل نتاع لي بروبريتي كذلك اللي عندنا في وسط الايميلاتور، كيفاش نستعملوا الايميلاتور. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.